السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بالجميع. La chimie. Suivi temporel d'une réaction d'oxydo-réduction. هاد التمرين ديال الكيمياء خديناه من الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا الدورة العادية شعبة العلوم التجريبية مسلك علوم الحياة والأرض. وما يحتويه هذا التمرين فهو صالح لجميع الشعب العلمية، سواء كنت علوم رياضية ألف وباء أو علوم فيزيائية أو علوم زراعية إلى غير ذلك، فهذا التمرين ستستفيد منه. هذا التمرين يضم جزئين. الجزء الأول suivi temporel d'une réaction d'oxydoréduction وهو الذي يهمنا، إذن فسوف ندرسه. وكان اختيار تمارين الامتحان الوطني لسببين. السبب الأول هو أن الفرض بات على الأبواب، إذا قرب لنا الفرض فكيخصنا نخدموا مجموعة من التمارين للاستعداد للفرض باش إلا كان مازال عندنا شي مشكل نحاولوا أننا نعالجوه. والسبب الثاني هو أن تعرف كيف تكون تمارين الامتحان الوطني، وأنها تمارين عادية جدا وبسيطة وفي متناول أي تلميذ. نبدأ. La partie 1. Suivi temporel d'une réaction d'oxydoréduction. التتبع الزمني لتفاعل أكسدة اختزال. À l'instant T0 égale à 0, on prépare une solution S en mélangeant un volume d'une solution aqueuse d'iodure de potassium K++ et moins, contenant N1 égale 8 10 à la puissance moins 2 mol d'ion et moins, avec un volume d'une solution aqueuse de peroxodisulfate de sodium 2Na+, plus S2 8 de moins, contenant N2 égale à 2 10 à la puissance moins 2 mol d'ion S2 8 de moins. Le volume total de la solution est V égale 200 ml. Au cours de la réaction, elle se forme le diode selon l'équation bilan S2 O8 de moins plus 2 donne 2 SO4 de moins plus I2. اشنو بغى يقول لنا التمرين؟ قال لك ان انستون تي ايكال 0 في لحظه تي تساوي 0. حضرنا واحد لا سوليسيون اس اللي هو هذا، واحد لا سوليسيون اس، وهاد لا سوليسيون كيتكون لنا من دو سوليسيون. الاول هو يودور دو بوتاسيوم K++ اي موان، وهاد لا سوليسيون كيحتوي لنا على ان واحد كتساوي لنا 8 10 اس ناقص 2 مول ديون دو اي موان، بمعنى ان هاد لا كونتيتي دو ماتيغ هادي اللي تعطات لنا هادي، هاد لا كونتيتي دو ماتيغ ديال من؟ ديال هاد اي موان، هذا ديال هاد اي موان. ثم لوتر سوليسيون اللي هو بيروكسو ديسولفات اللي هو هذا 2Na+, plus 2S2 ou 8 de moins, contenant N2 كتساوي لنا 2 10 à la puissance moins 2 مول، هاد لا كونتيتي دو ماتيغ، بحيث ان هاد لا كونتيتي دو ماتيغ ديال هي هذا بوحدو ديال S2 8 2 موان. ثم عطاو لنا الحجم الكلي للمحلول اللي هو 200 مليلتر، هذا هو الحجم الكلي للمحلول. وقال لنا au cours de cette réaction on a la formation de I2، بمعنى كيتكون لنا هاد I2 هذا لو ديود، هذا هو لو ديود. La première question تقال لنا déterminer la valeur de l'avancement maximal Xmax et déduire le réactif limitant. حنا ربما مولفين ان تيكون واحد السؤال كيتطرح لنا قبل ما يتحط لنا هذا، الا وهو دغيسي ou bien tracer le tableau d'avancement. وملي ما تطلبش مني انني ندغيسي لو طابلو دافونسمون، كنلقى انني الا بغيت نحدد اكس ماكس كنحتاج لو طابلو دافونسمون. اذا كيف داير هذا لو طابلو دافونسمون اللي غادي نرسم انا؟ مادام ان اكس ماكس هو لافونسمون ا ليتا فينال، فانني غادي نرسم واحد لو طابلو دافونسمون اللي كيهم ليا فقط ليتا فينال. اش غادي نديروا ليها؟ اجي نشوفوها في هذه الحاله هذه. اذا كما هو مرسوم قدامنا لو طابلو دافونسمون اللي هو هذا. فمادام انني انا بغيت اكس ماكس فانني حاولت انني فقط نرسم ليتا فينال، ما عندي ما ندير بليتا انيسيال ولا ليتا انترميديير، لان هذا الطابلو هذا انا فقط بغيت نستغلو باش انني نحدد لو رياكتيف ليميتون ونحدد اكس ماكس. اللي رسمو كاملو صحاح ولكن غادي يمشي ليه الوقت، فلذلك انا كنفضل ان دائما لو طابلو دافونسمون الا ما تطلبش منك انك ترسمو واحتاجيتيه فقط رسم ليتا فاش باغي تخدم. نشوفوا الآن.
إذن on suppose que S2 ou 2 moins هذا S2 ou 2 moins est le réactif limitant. Alors N2 moins X max 1 اللي هي هذه وسميتها X max 1 لأن la proposition 1 égale à 0. Équivalent que X max 1 égale N2 و N2 كما عندنا في التمرين اللي هي 2 10 à la puissance moins 2. إذن هذه هي X max 1. نشوفوا الآن la deuxième proposition. On suppose que I2 est le réactif limitant. Alors N1 moins 2X max اللي هي دي قدامنا N1 moins 2X max égale 0. Équivalent que X max 2 égale à N1 sur 2. وعندنا N1 اللي هي 8 10 أس ناقص 2 مقسومة على 2 اللي هي 4 10 أس ناقص 2 مول. إذا الآن ما بقى ليا إلا نقارن هاد لي دو فالور. بقى ليا نقارن هاد لي دو فالور. هاد 4 اللي هي إكس ماكس 2 مع N2 بلوتو مع N2 اللي هي هادي ديال إكس ماكس 1. الآن غادي نقارنهم ونشوف شنو غادي يعطي لينا. كنلقاو أن إكس ماكس 1 اللي كتساوي لنا 2 10 أس ناقص 2 صغر من إكس ماكس 2 اللي كتساوي لنا 4 10 أس ناقص 2 مول. دونك إكس ماكس في هاد الحالة غادي تساوي لينا لا بتيت فالور اللي هي 2 10 أس ناقص 2 و لو رياكتيف ليميتون هو S2 و 2 موان. علاش؟ لأنها لا فالور ديالو. إذا بهذه الطريقة كنحدد لو رياكتيف ليميتون وكنحدد كذلك إكس ماكس. On passe aux deuxième question. La courbe de la figure ci-contre donne les variations de la quantité de matière de diodes formées en fonction de temps. N-I2 en fonction de temps. إذا عندنا هاد لا كورب هذا ب N-I2 بلا كونتيتي دو ماتيير ديال I2 بدلالة الزمن T. هو هذا كما تيبان لنا بدلالة الزمن T. إذا نشوفوا شنو كيطلب لنا لا كيسيون. 2.1 Calculer en mol litre moins 1. بهاد الوحدة هادي مول لتر موان 1 minute moins 1 بهاد الوحدة مول لتر moins 1 minute moins 1. La valeur de la vitesse volumique de réaction à l'instant T égale à 0 في هاد الانستون هادي. إذا أول حاجة كنمشي لا كورب كنشوف واش عندي واحد لا طونجونت ولا لا في الانستون T égale à 0. إذا كنلقاو لا طونجونت فين هو هذا اللي كيبان لينا قدامنا. دونك هذا هو لا طونجونت اللي كاين بخطوط متقطعة. هذه أول حاجة. ثاني حاجة كنحط العلاقة قدامي العلاقة باش نحسب لا فيتاس فولوميك. غنعرف العلاقة اللي هي في كتساوي لينا 1 على كرون في. إما ندير كرون في ولا كاين اللي كيدير لها في اس ولا كاين اللي كيدير في توتال. أي نوطاسيون حطيتيه راه صحيح، غير خاصك تعرف أن هاد في هادي هاد لو فوليوم ولا هذا راه هو لو فوليوم توتال. سي بيان. إذا 1 sur V fois d de x sur d de t. هذا هو التعبير اللي تعرفنا عليه، وهذا التعبير هو اللي غادي نستغلو باش نحسب لا فيتاس. إمتى؟ إلا كان عندي لا كورب ديال x en fonction de temps. كنستغل هذا التعبير هذا إلا كانت عندي لا كورب ديال x en fonction de temps. ولكن في هذه الحالة هذه ما عنديش x en fonction de temps. شنو عندنا؟ عندنا n2 qui est en fonction de temps. فلذلك كنلقى العلاقة ما بين x ما بين هاد x هذه ما بين x وما بين n-2. شنو هي العلاقة اللي كتربط بيناتهم باش ناخذها ونجي نعوضها هنايا. باش في هذه الحالة إلا لقيت العلاقة ممكن أنني نستغل لا كورب باش نحسب لا فيتاس فولوميك. رجعوا لمعادلة التفاعل اللي هي هادي. إلا جينا لهاد المعادلة هادي كنلقاو أن I2 عندنا هو هنايا، هذا هو I2. باغي نلقى العلاقة ما بين X و X هو لافونسمون أ ليطا انترميديير، بمعنى الحالة البينية. سافي دير أ لانستون تي. يلا الآن إيماجيني معايا لو طابلو دافونسمون. لو طابلو دافونسمون أ لانستون تي شنو غندير هنا؟ غنديرو N2 موان X هنا، يعني في هنا N2 موان X، هذا N1 موان 2X، ها جوج عندك هنا بلوتو N1 وي موان 2X، ثم هذا 2X
ثم هذا شنو غنديرو فيه؟ غنديرو فيه إكس. تري بيان. بمعنى أن كمية المادة ديال إي2 على لانستون تي كتساوي لينا إكس. وحنا لقينا العلاقة. يعني أن ان ديال إي2 كتساوي لينا إكس. وبما أن ان ديال إي2 كتساوي لينا إكس، فبكل بساطة غادي نلقى هاد العلاقة باش غادي نحسب لا فيتاس فولوميك اللي هي هادي. Donc sachant que V égale 1 sur V d de x sur d de t, à l'instant t on a n de i2, donc هادي هي اللي برهنا عليها الآن كتساوي لنا x. alors بلاصة x اللي عندنا هنا، بلاصة هادي x هادي اللي عندنا الفوق اللي كاينه هنا، غادي نعوضها ب n de i2. إذا الآن لقيت العلاقة ما بين V وما بين n de i2. إذا الآن نمشي لا كورب وناخد جوج ديال النقيطات في لا طونجونت à l'instant t égal à 0. إذا نجي ناخد النقطة الأولى. مادام عندي لانستون تي إيكال 0، إذا ممكن أنني ناخد هاد النقطة هادي، هاد النقطة هادي الصفر، نعتبرها هي النقطة أ للإحداثيات ديالها اللي هي صفر صفر. بمعنى صفر مينوت بالنسبة للزمن، وصفر 10 أس ناقص 3 مول بالنسبة ل ان اي 2. هادي لو بوان الأولى. ناخد اون أوتر بوان. غنجي مثلا ملي كتبان ليا بوان واضحة، ناخد هاد لو بوان هادي نعتبرها سي هادي لو بوان بي، ونحدد الإحداثيات ديالها. لو بوان بي كنلقى بالنسبة للزمان اللي هي 9 مينوت، إذا 9 مينوت. وبالنسبة لإي بلوتو لا كونتيتي دو ماتيغ كنلقى هاد القيمة هادي، بمعنى كنلقى 6 وجوج ديال المربعات صغار. مادام أن مربع كبير فيه جوج، وكل مربع كبير كيتكون ليا من 5 د المربعات كبار، إلا بغيت نعرف شحال القيمة ديال مربع صغير كندير جوج مقسوم على 5 اللي كتساوي لينا 0.4. إذا كل مربع صغير ب 0.4. إذا عندي 6 وجوج المربعات صغار، إذا كندير 6.8 لأن جوج المربعات صغار في 10 أس ناقص 3 مول. منين جبنا هاد 10 أس ناقص 3؟ لأن لا كورب اللي عندي هنا اللي هو هذا، لاحظ معايا أي قيمة قال لك خديتيها خاصك تضربها في 10 أس ناقص 3. إذا كما هو مبين أمامنا الآن، هاد لي دو بوان اللي خديت، لو بوان أ اللي هي هادي إي لو بوان بي. إذا الآن كنجي لو بوان بلوتو كنجي لان في. إذا كندير في إيكال 1 سور غران في اللي هو لو فوليوم توتال دو لا سوليسيون دو ان ا ناقص ان بي على تي ا ناقص تي بي. و ان ا هادي هي صفر، ثم ان بي هي هادي، ثم تي ا هادي هي هادي، ثم تي بي هي هادي. كناخد الآلة الحاسبة وكنحسب وكنحترم لي زونيتي. كنلاحظوا أنهم عطاو لينا لو فوليوم توتال في كتساوي لينا شحال؟ في كتساوي لنا 200 ميلي لتر. باش نحولها اللتر هادي كنعوضها ب10 أس ناقص 3. علاش؟ لأنه طلب مني الوحدة، أنا الوحدة خصها تكون باللتر كما هو مبين أمامكم، أنا خصها تكون باللتر والمينوت والمول. فهذا هو السبب اللي خلاني أنني نحول الميليلتر للتر. سي بيان. إذا الآن نشوفو واش عطات لينا لا فالور. دونك لا فالور اللي عطات لينا ديال في هي 3.77 في 10 أس ناقص 3 مول لتر موان 1 المينوت موان 1. دونك هذه هي لا فيتاس فولوميك à l'instant t égale 0. C'est bien. On passe maintenant à la question suivante. La valeur de la vitesse volumique de la réaction à l'instant t1 هذه à l'instant t0. هذه الآن à l'instant t1 كتساوي لنا 18 مينوت et v1 كتساوي لنا 1.44 10 أس ناقص 3 مول لتر موان 1 minute moins 1. قال لي expliquer la diminution de la vitesse volumique de la réaction. إلا كتلاحظوا أن فعلا لا فيتاس اي ديميني. لقينا شحال؟ لقينا في الصفر، لقينا هاد لا فالور هادي
نعاودو نرجعو ليها، لقينا هاد لا فالور 3.77 10 أس ناقص 3. وهنا شحال لقينا؟ عفوا شحال لقينا هنا؟ عطاونا عفوا 1.44 10 أس ناقص 3. إذا فعلا أن لا فالور ديميني. هنا عندنا 3.77 ولكن 3.77 10 أس ناقص 3. وهنا هذه اللي تعطات لنا ب 10. هانتوما باش تشوفوها 1.44 10 أس ناقص 3. دونك لا فيتاس اي ديميني. بغينا نعطيو اون اكسبليكاسيون كيفاش ممكن اننا نفسرو هذا. نفسرو بالآتي. Au cours de la réaction, plutôt au cours de temps, les réactifs disparaissent. هذا معروف أن مع مرور الزمن المتفاعلات كتختفي لينا. علاش؟ لأنها كتفاعل. Par conséquence, leur concentration diminue. إذا التركيز ديالهم غادي ينقص، بمعنى كمية المادة غتنقص. Or, la concentration des réactifs est un facteur cinétique بما أن la concentration التركيز هو parmi les facteurs cinétiques. Alors, plus la concentration des réactifs est faible، قداش ما كانت عندي la concentration صغيرة، إلا وكتكون la réaction est lente، c'est-à-dire la vitesse diminue. المتفاعلات كيتفاعلوا la concentration ديالهم كتنقص. Et la concentration est un facteur cinétique بمعنى إلا تزادت la concentration كيتزاد لينا السرعة، ولا نقصت لينا لا كونسونطراسيون كتنقص لينا السرعة. إذا ممكن نعطيو هذا التفسير هذا. La question suivante. Citez un facteur cinétique permettant d'augmenter la vitesse volumique de la réaction sans changer l'état initial du système chimique plutôt. قال لك un facteur cinétique. ولي فاكتور سينيتيك اللي كنا شفنا هو التركيز ولا كونتيتي بلوتو. التركيز اي لا تمبيراتور. ولكن اشترط لك فقال لك ان هاد الفاكتور سينيتيك نو شونج سون شونجي ليتا انيسيال دو سيستيم. وشنو هو لي فاكتور اللي كيشونجي لينا ليتا انيسيال؟ هو لا كونسونطراسيون. ومادام قال لك سون فهذا ما خصوش يكون. اذا شنو بقى لينا؟ بقات لينا la température. إذا غادي نكتب ليه la température. Déterminer graphiquement le temps de demi-réaction T1,5. عارفين أن le temps de demi-réaction de l'eau général هو x à l'instant T1,5 x à l'instant T1,5 كتساوي لينا x max sur 2. بمعنى كنمشي لا كورب ديال اكس اون فونكسيون دو طون ديال اكس اون فونكسيون دو طون. الا كان عندي وشنو كندير؟ كنمشي لاقصى قيمه اللي هي اكس ماكس، ثم كنقسمها على جوج، وكنحدد لا فالور في لاكس ديال اكس، وكنسقطها على لا كورب على المنحنى، ثم كنسقطها على الزمن. القيمه اللي لقيت في الزمن هي تي 1 هي تي 1 دومي. وفي هذه الحاله ما عنديش اكس كما قلنا، عندنا 1 2 اي 2. وبما ان ان 2 اي 2 كتساوي لنا اكس كما كنا شفنا ان ان 2 اي 2 كتساوي لنا اكس، ففي هذه الحاله ممكن انني ندير ان 2 اي 2 à l'instant t 1 demi شنو غتساوي لنا؟ لا فالور ماكسيمال، لان ان كما قلنا هادو متساويين، اذا كتساوي لنا ميم فالور اكس ماكس سور 2. وكيفاش نحدد اكس ماكس؟ كنجي لهاد لو بوين اللي عندنا هنا، هاد لو بوين هادي بلوتو، هاد لو بوين اللي عندنا الفوق هادي ديال لا كورب هادي، هاد لو بوين هادي، ثم كندير لها الاسقاط على اكس اللي هو هذا، كندير لها الاسقاط على اكس، عفوا كيخصو يكون عندي اسقاط عمودي. دونك هي هادي، دونك كنلقى هاد لا فالور هادي، وهاد لا فالور اللي هي تقريبا 11، بمعنى هي 5 ونص، هي 5 ونص. اذا كنقلب على 5 فين هي وكندير 5 ونص، نحيد علينا هادشي، دونك كما قلنا هي 5 ونص. اذا كنجي كنقلب على 5 ونص فين هي، انا عندي 4 هي هادي، ثم انا 5، دونك تقريبا هنايا 5 هنايا 5.2 5.6 اللي هي هادي.
دونك هذه هي إكس ماكس سور 2. إكس ماكس سور 2. هاد لا دوزيام ماشي هادي. كندير لا بروجيكسيون على لا كورب اللي هو هذا، لا بروجيكسيون على لا كورب، ثم لا بروجيكسيون على لو طون. كنلقى هاد لو بوان. دونك هذه هي تي ان تي ان دومي. دونك هي 9 زائد تدريجة صغيرة. وبالنسبة للزمان كل تدريجة كبيرة بثلاثة كتلاحظوا. ولا بغيت تدريجة صغيرة شنو كندير عفوا نعاود نرجعها. دونك هنا هذه هي تي ان دومي كما قلنا تي ان دومي. شنو كندير الا بغيت تدريجة؟ كندير 3 مقسومة على 5. علاش؟ لأن كل تدريجة كبيرة بثلاثة، وكل تدريجة كبيرة كتكون من 5 ديال المربعات. دونك هذه 3 مقسومة على 5 اللي هي 0.6. ثم كندير 9 زائد تدريجة صغيرة. دونك تي ان دومي كتساوي لينا 9.6 عفوا 9.6 مينوت. 9.6 مينوت. إذا هذا هو لو طون دو دومي رياكسيون بلوتو. إذا هذا فيما يخص هذا التمرين، مع متمنياتي لكم بالتوفيق.